السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدينا الكرام، جمعة مباركة للجميع. تحية خاصة لجميع المشاهدين في سوريا، ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد والنشرية الجوية الجديدة لطقس سوريا خلال غدا السبت الموافق ل 29 أوت 2026. بينما إن شاء الله استعدوا لدخول اضطراب جوي نشيط الفعالية يخص المحافظات الداخلية الغربية والوسطى وحتى الشرقية، مع عاصفة مطرية إن شاء الله راح تخص خلال مساء السبت، حيث تصل أو تتراوح هذه الأمطار ما بين 4 إلى 20 ملم محليا إن شاء الله، مع تشكل بعض السيول الفجائية لا قدر الله. كذلك مشاهدينا الكرام راح تكون فيها أجواء باردة على كافة المحافظات الغربية الوسطى وحتى الجنوبية وبعض المحافظات الشرقية للبلاد إن شاء الله. ولكن مشاهدينا الكرام، قبل البداية في التفاصيل لا تنسوا دعم الفيديو بالإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. بينما بمشيئة الله تعالى مشاهدينا الكرام، بالنسبة للأمطار بحول الله راح تكون أمطار رعدية غزيرة من الصباح إلى غاية ليلة يوم السبت، والمناطق المعنية إن شاء الله بهذه الأمطار كل من حلب إن شاء الله، الباب، المنبج، وحتى كذلك الشعينة إن شاء الله، معرة نعمان، وحتى كذلك النابل بحول الله، وإن شاء الله كل من إدلب، معرة نعمان، وكذلك الجبلة، الحومات، مصياف، طرطوس، السعن، سليمية، الحمص، القريتين، حسيا إن شاء الله. أما مشاهدينا الكرام، خلال مساء السبت راح تكون أمطار جد غزيرة خاصة على كل من مصياف، الجبلة، كذلك الحومات، طرطوس، الحمص، وحتى السليمية بحول الله، والنبك بحول الله راح تكون فيها كمية أمطار تتراوح ما بين 3 إلى 9 ملم محليا إن شاء الله. ومشاهدينا الكرام، تستمر هذه الأمطار في التساقط خاصة خلال المساء إلى غاية يوم الأحد المقبل بحول الله. بالنسبة مشاهدينا الكرام لدرجة الحرارة إن شاء الله راح تكون كذلك عودة الأجواء الباردة، حيث تصل أو تتراوح ما بين 18 إلى 29 درجة مئوية، وهذا على المناطق الغربية الوسطى وحتى الجنوبية للبلاد. أما المناطق الشرقية درجة الحرارة تتراوح ما بين 28 إلى 40 درجة مئوية، مع هبوب رياح قوية، وهذا على المناطق الوسطى وحتى الجنوبية وبعض المناطق الداخلية الغربية، حيث تصل أو تتراوح ما بين 56 إلى 67 كيلومتر في الساعة إن شاء الله. بالنسبة مشاهدينا الكرام لحالة البحر راح يكون من هادئ إلى مضطرب، حيث يصل علو الأمواج ما بين 0.3 إلى 2 إن شاء الله. كذلك مشاهدينا الكرام بخصوص توقعات الطقس خلال الأيام القادمة المقبلة، حيث تصل أو تتراوح الأمطار ما بين 5 إلى 25 ملم محليا إن شاء الله، خاصة على المناطق التي ذكرتها في هذا الفيديو راح تكون فيها كميات كبيرة مع تشكل بعض الفيضانات والسيول القوية. فكانت هذه توقعات الطقس، ودائما يبقى العلم لله، وشكرا لكم جميعا.